السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحلقة من حلقات لو لونغاج دو بروغراماسيون بايثون. في هذه الحلقة غادي نكملوا الهضرة ديالنا على لا فونكسيون دو سيزي انبوت. غادي نهضروا على كيفاش غادي نديروا لا سيزي دان نومبر غيال. دونك غادي ندير كومونتير بالنسبة ليكزامبل 2 باش لو بروغرام ديالي يبدا ابارتير من ليكزامبل 3. هنايا غادي ندير ا تساوي مباشرة غادي ندير فلوت. علاش درت هنايا فلوت هاد المرة؟ باش غادي نحول داكشي اللي غادي يدخل لي ليوتيليزاتور بلا فونكسيون input اللي هو اون شين دو كاركتير لان نومبر غيال، ولداخل غادي ندير input بين قوسين وغادي ندير لو ميساج ديالي سيزير ان نومبر غيال. وغادي ندير لا ميم شوز بالنسبه لبي. دونك فلوت ونحل القوس وندير input نحل القوس وندير سيزير ان نومبر غيال ونسد الاقواس بجوج، القوس ديال input والقوس ديال float. تري بيان. دونك هنايا مثلا نقدر نحسب لو برودوي. دونك غادي ندير اون فاريابل نسميها برودوي، غادي نحط فيها الجداء ديال ا و بي. دونك هنايا غادي نحاول نافيشي لو تيب ديال لا فاريابل ا و لو تيب ديال لا فاريابل بي باش نتاكد انهم سو سون دي ريال. دونك الا درت ليكزيكسيون دخلت باغ اكزومبل 12 13.5 يعطيني فلوت يعني سو سون دو نومبر غيال. دونك بالنسبه لدو نومبر غيال ايطوال كتعني لو برودوي الجداء. الا حيدت فلوت من هنايا باش تشوفوا شنو غادي يوقع ودرت ليكزيكسيون، الا دخلت هنايا 12 في ا دونك سي اون شين دو كاركتير، دخلت 13.5 في بي حتى هي سي اون شين دو كاركتير، كيقول لك ما يمكنش دير الجداء بين دو شين دو كاركتير. ديجا شفنا لوبيراتور ايطوال ممكن نديرو بين ان لونتي و اون شين دو كاركتير. هنا عندك دو شين دو كاركتير ما يمكنش دير بيناتهم لوبيراتور ايطوال. دونك داكشي علاش افيشا لنا هنايا تايب ايرور، بمعنى انه ما يمكنش نديرو الجداء بين اون فاريابل نون اونتيير مع اون شين دو كاركتير. تري بيان. نكومونطي لا ليني اللي فيها لو برودوي اللي دار لي هاد ليرور ونعاود ندير ليكزيكسيون. دونك هنا كيطلب لي لا فالور دو ا اللي هي 12، لا فالور دو بي 13.5. دونك كيافيشي لي بانهم سو سون دو شين دو كاركتير. تري بيان. هادشي علاش دار لينا ليرور. نرجعو الامور كما كانت. دونك غادي نزيدو فلوت ونحطو وسط منها لا فونكسيون input بالنسبه ل a وبالنسبه ل b، وهنايا غادي نافيشي لو برودوي. دونك برينت لو برودوي وندير يساوي فاصله لا فالور دو لا فاريابل برودوي. الا درت ليكزيكسيون 12 دونك غادي يشد 12 اللي دخلنا وغادي يحولها ل 1 غيال وغادي يحطها في لا فاريابل a، من بعد جوج ونص غادي يحولها ل 1 غيال ويحطها في لا فاريابل b، ومن بعد غادي يدير الجداء غادي يعطينا لو برودوي يساوي 30.0 اللي هي 30. غادي نساليو الهضره ديالنا على لا فونكسيون input بهاد لو ديرنيير اكزامبل اللي غادي نجمع فيه كاع لي زيكزامبل بريسيدون. دونك هنايا غادي نحاول ندير ان اكزامبل فيه دي شين دو كاركتير دي نومبر غيال اي دي نومبر زونتي. دونك هنايا باغ اكزومبل نون غادي نحط فيها لو نون دو لوتيليزاتور، نون يساوي input سيزير فوتر نون. دونك هنايا ما غاديش نحتاج ندير له شي حاجه حيت سي اون شين دو كاركتير، نخلي input كما درت في ليكزامبل الاول. من بعد غنطلب منه انه يدخل لاج ديالو. دونك بالنسبه للاج غادي نعتبروه ان نونتي. دونك هنايا غادي ندير int ونحط وسط منها لا فونكسيون input ونقول له سيزير فوتراج باش يطلع له هذا لو ميساج. من بعد نقدر ندير اون فاريابل نوت. لا نوت ممكن تكون فيها الفاصله، دونك غادي ندير فلوت وندير بين قوسين ونحط فيها لا فونكسيون input ونقول له سيزير فوتر نون. تري بيان. دونك هنايا غادي ندير برينت ونافيشي لو نون باغ اكزومبل موراه دو بوين، غادي نرجع للسطر وغادي نافيشي موراها اج دو بوين وغادي ندير زائد قيمه ديال اج وغادي نرجع للسطر. موراها غادي نافيشي لو ميساج نوت دو بوين، غادي ندير باغ لا سويت لا فالور ديال نوت. دونك داكشي اللي غادي يدخل ليوتيليزاتور في لا فاريابل نوت وغادي نسد القوس. هنا غادي يكون عندي ان بروبليم بالنسبه لاج حيت سي ان نونتيي، وغادي يكون عندي ان بروبليم بالنسبه لنوت حيت سي ان غيال، ما يمكنش ندير لا كونكاتيناسيون بين دي شين دو كاركتير اي دي نومبر. تري بيان. غادي نزيد هنا دي زيسباس غير باش يكون هادشي واضح وباين. دونك الا درت ليكزيكسيون غيطلب مني لو نون قرا، لاج باغ اكزومبل 20، لا نوت 19.5.
كيقول لي هنايا ما يمكنش نديرو لا كونكاتيناسيون بين اون شين دو كاركتير اي دي نومبر. تري بيان. دونك غادي نخدمو هنايا لا فونكسيون str باش نحول لو نومبر اج اللي هو سي ان نونتيي لون شين دو كاركتير. وغادي ندير لا ميم شوز بالنسبه لنوت، غادي ندير str بين قوسين نوت. كلشي دابا ولا عندي سو فورم دون شين دو كاركتير. دونك الا درت ليكزيكسيون لو نون قارا، لاج 20، لا نوت 19 ونص، كيكتب لي قارا دو بوان اج دو بوان 20 نوت دو بوان 19 ونص. تري بيان. دونك نقدر نحيد لا فونكسيون str وفي لاسيزي غادي نخلي اج بلا ما نديرو سو فورم دان نومبر الا ما كنتش محتاج انني نخدم به في شي كالكول اريثميتيك. لا ميم شوز بالنسبه لا نوت، نقدر ندير غير انبوت بحال هكا. تري بيان. دونك الا درت ليكزيكسيون دونك قارا بالنسبه لو نون، 20 بالنسبه لاج، 19.5 بالنسبه لا نوت، وكلهم سو سون دي شين دو كاركتير. دونك ما كاينش ان بروبليم. دونك غادي يدير لا كونكاتيناسيون، غادي افيشي داكشي كيما طلبت منه في لا فونكسيون برينت. نرجعو الامور كيما هي. دونك بالنسبه لاج سي ان نونتي وبالنسبه لا نوت سي ان ريال، ونرجعو لي فونكسيون str ديالنا. الى عاودنا ليكزيكسيون غادي نلقاو الامور مزيانه عاديه. تري بيان. دونك عندكم هنايا لا ليست ديال لي 4 اكزامبل اللي شفنا كاملين. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا ليوتيليزاسيون ديال لا فونكسيون input. اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يسول في ان كومونتير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.